خمس مطاعم بالعراق لازم تجربهن برمضان. اول شيء راح نبدي بمطعم سندريلا، واختارينا هاي الطاولة. عندهم شلون برجر على الفحم من صدق خرافي وانواع الاكلات الغربيه، بس اكثر شيء حبيت الريزو. مكانهم بالشعب والبنوك والصالحيه والغدير. وهسه راح نسافر لدهوك بس حتى نجرب مطعم نورجان. هذا المطعم يسوي اكبر طبق مشاوي بالعراق ويكفي 5 نفرات. وحتى اكون صريح وياكم، جربت كل اكلاتهم واكثر شيء عجبني البيتزا والقوزي. مكانهم بشارع KRO. رجعنا لبغداد والباجة ابو طلال. انا من عشاق القليه، ويقولون احنا نسويها اطيب من اهل الموصل. وبمبش من عشاق العصاعيص، وهي ذيل البقر، يجي مخصوص على مودها. ومطاعمهم بالمنصور والكراده والسيديه والاعظميه. ورحت المول الحارث الموجود بكربلاء وبوجهي على تايم. عندهم مشروبات جديده، انصحك تجربهن وتقول لي ياهو اكثر واحد عجبك. يسوون الماتشا اليابانية بطريقة احترافيه، واكو اشياء يحطون الجلي وال bubbles والكاكاو والقهوة والشاي. ورحت بسرعة للكراده بشارع 52 على مطعم دياي امي، حتى بس اجرب السندويشات الملونة. اللي حبيته بهذا المطعم يسوون اكلاتهم بنفسية طيبه، لذلك راح تستلذ باي اكله تطلبها.